الحرب العالمية الثالثة باديه بين ايران واسرائيل. ايران تضربوا لها ثلاثة ديال المحطات النوويه، والجزائر كتقول لهم كسكسو ديالي، المغرب كتقول لهم قفطان ديالي، الجزائر الشباكيه ديالي، المغرب الحريره ديالي، الجزائر الراي ديالي. اي والله يكملنا بعقلنا صحيبي، راه هادي هي الحرب الحقيقيه، الحرب moderne، راه هرقاوي اللي كيتضربوا بالصواريخ. والله تا احسن دول في العالم هما المغرب والجزائر، اقسم بالله العظيم احسن جيران، جيران peace. كيكون شي مشكل كيفاريوه في اليونسكو، ما كاين لا صواريخ لا B2 ولا B3، كيمشيو لليونسكو. المغرب غادي يدي الشباكيه، الاخرين تا هما دايين كسكسو، وكيبقى يذوقوا في اليونسكو وكيحكموا بيناتهم. وراه هذه حرب مزيانه صحيبي، على الاقل حرب مليئة بالاكل، ما كاين لا نووي لا مناوي. هذوك اللي خدامين في اليونسكو تقاموا مع المغرب والجزائر.